السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فكرة النهاردة هنعملها من شنطة قديمة، شنطة خروج، شنطة يد، جلد، قماش، أي نوع من الشنط. يعني شايفين الشنطة دي قديمة جدا جدا، أول حاجة هتيجي في دماغك إن انت هتتخلصي منها أو ترميها. لا، هوريكي فكرة بقى النهاردة تحفة في منتهى الجمال ومفيدة جدا. زي ما احنا شايفين الشنطة كان حجمها كبير شوية، طبعا أغلبنا علشان الأطفال وكده بيبقى بنجيب شنط حجمها كبير. اول حاجة عملتها شلت السوستة من فوق، وهنا تلبست الشنطة اهي البطانة بتاعتها من جوه. خدت مقاس الشنطة بقطعة كرتون. هناخد المقاس من الشنطة من بره، تاخدي مقاسها وتاخدي قطعة كرتون على مقاس الشنطة، الأجناب، الجنبين، والقاعدة. طبعا ده مقاس الجنبين اللي هم كبار العراض، والقاعدة بتاعة الشنطة. وهغلفها بأي قطعة قماش عندي، أي قطعة قماش قديمة من ملابس قديمة برضو، علشان ما نكلفش نفسنا خالص. هثبت القماش على الكرتونة بالشمع، ثبته كويس، وهفرد القماشة كويس قوي، ما خليش فيها أي تنايات أو كلاكيع كده، علشان خاطر بطانة الشنطة برضو يبقى شكلها كويس. تمام. هثبت بقى أحرف القماش كده على الكرتونة كويس قوي لحد ما اخلصها كلها. والقطعتين الكرتون الصغيرين دول اللي هما الأجناب الصغيرة، جناب الشنطة اللي هما الصغيرين. تمام كده، المعلومة وصلت. هدخل بقى الكرتونة اللي أنا غلفتها بالقماش جوه الشنطة. طبعا أنا واخدة المقاس، هتبقى بالشكل ده. هنا بطانة الشنطة لقيت فيها جيب كده سوستة، قلت لا هاخده اعمل بيه حاجة مفيدة. كده كده الجزء ده هلزقه في الكرتون، خسارة ان انا اسيبه بالسوستة كده. وهثبت بقى الكرتونة اللي انا غلفتها دي جوه على الشنطة من البطانة بتاعتها، هثبتها كويس قوي بالشمع. بصوا بقى، هيبدأ شكل الشنطة اللي هو شنطة الشكل المكعب ده او المربع يظهر ويبقى متين كده وثابت وناشف. مهما كانت الشنطة قديمة متقشرة كده برضو هنعالج شكلها، بس المهم ان احنا نستفيد من الشاسيه بتاع الشنطة ده كله بحاجة حلوة قوي. الجنبين الصغيرين بقى هثبتهم بالشكل ده لوحدهم. دي كانت طريقة سهلة جدا، بدل ما تاخدي كل شكل الشنطة هيبقى صعب عليكي قوي في المقاسات. ولو صدفت ان معاكي كرتونة نفس المقاس هيبقى برضو اسهل بكتير. لما ثبت بقى كل الاجناب كده بقى الشكل محترم قوي كده من جوه، وشكله كويس ونضيف في منتهى الجمال. شايفين الشكل اهو كده، غلفناها من الداخل، والكرتونة اديتها كده شكل كده ثابت وكويس ومتينة وكويسة جدا. الاجزاء بقى اللي فوق دي كلها انا طبعا يعني منقصة كده حوالي سنتي من مقاس الكرتونة اللي انا دخلتها دي، علشان اتني الاحرف دي كلها لجوه اللي هي كان متثبت فيها سوستة الشنطة. بعد ما اثبت الاحرف دي كلها هجيب بقى شريط عريض كده، ده شريط من الخيوط البلاستيك، شريط ناشف كده شوية. لو مش موجود عندك او متاح هتجيبي شريط قماش جينز، هتجيبي قماش جينز وتقصيه على هيئة شريط عريض كده بالشكل ده. ده بيثبت البطانة، الجزء الكرتونة ده في الشنطة من فوق، وبيعمل فينش حلو قوي، وفي نفس الوقت بيخليها متينة جدا. اهو هنثبت بقى، بصوا الاحرف اللي انا تنيتها دي مع الكرتونة اللي جوه اللي هو الجزء البطانة، وده الشكل النهائي بتاع البطانة.
بقت شبه الصندوق كده، وليها يدين على الجناب، حاجة كده جاهزة ما خدتش مننا تعب خالص. هنا جبت قماشة من عباية عندي كنت مقصراها، وده الجزء الزيادة بتاعها. لقيته كده لقيت الشنطة شكلها غامق من بره، وطبعا الشريط التركواز اللي انا حطاه من جوه ده، الشريط القماشة دي فيها تركواز برضو، وفيها اصفر، وفيها الوان. قلت اخلي الشنطة شكلها كويس كده، هثبتها اعمل بيها اي شكل من بره. هعمل كده شريطين على الجنبين. اهم حاجه الفينش، ان انت تتني كده القماشه من على الاحرف بتاعتها بالشمع، ولما تيجي تثبتيها يبقى شكلها حلو جدا، عشان بقى ما تنسلش ولا تطلع فتل، وتبقى في نفس الوقت شكلها شيك وحلو. طبعا انت الحركه دي هتعمليها بقى في اي جزء مقشر معاكي من الشنطه، هتضيفي له بقى شرايط من القماش كده بطريقتك، باي طريقه، كل واحده وذوقها. هتلاقي في الاخر انت وصلت لشكل برضو جميل جدا. هيغير من شكلها خالص، وهيخليها في منتهى الجمال. طبعا هي كده خلاص ما بقتش شنطه. الشريط ده في كل الالوان، فلايق جدا مع الشنطه الغامقه مع الشريط اللي جوه التركواز ده، فشكله مدي يعني عامل كونتراست حلو قوي مع بعض. هثبت على الجنبين دول، وعلى الجنبين برضو من الناحيه التانية، بحيث ان هي تبقى من ناحيتين شكلها حلو. اهم حاجه الاحرف، علشان القماشه مع الوقت الاحرف بتاعتها ما تتنيش، فنثبتها كويس قوي بالشمع. وعند القاعده هنا برضو اثبت كويس. اي بواقي شمع بقى كده لزقت في الشنطه هشيلها، وممكن نعمل الحركه دي في الاخر خالص. انا كده اهو عملت الجنبين اهو، الجنب ده والجنب ده، بص غير من شكلها 360 درجه. هنا عملت فيونكه من اللون التركواز برضو، من نفس الشريط اللي قفلت بيه من جوه، واحطها كده. بص اضافه بسيطه بس فرقت. ايه رايكم بقى؟ منظم تحفه متعدد الاستخدامات، استخدميه في المكان اللي انت عايزاه، والمساحه بتاعته يعني هيشيل حاجات كتير قوي، وفي نفس الوقت شكله حلو جدا، وليه يدين كده تنقليه بسهوله. دول اليدين اصلا اللي كانوا بتوع الشنطه، بصوا بيتشال بكل سهوله. نوعيه الشنط دي موجوده عند كل حتى البنات برضو صغيرين بيجيبوا برضو شنط حجمها كبير، لانها يعني موضه. معاكي منظم تحطي فيه بقى كتب، مجلات، تحطي فيه في الدولاب، تحطي فيه الفوط، تحطي فيه الطرح، في كل مكان. شكله في منتهى الجمال وعملي جدا. دي كانت فكرة بسيطة، واستنوني ان شاء الله في الفكرة الجاية. مع ألف سلامة.